كل ما تمشطي يحبطوا لك كبب كبب، كل ما تدوشي طيحي كبب كبب هكذا من راسك. شوفي، تبعي ليا، من اوت، من la fin août وانا نسيي في زيت. اسمعي ليا مليح مليح، علي ودنيك. كاين بزاف زيوت، تسمعي، كي تكوني دوري تشوفيهم. انا je suis une testeuse، mais على راسي، شوفي وجهي نطبع له كلش، راسي ابدا الا شعري. J'ai les cheveux fins. تاش معناتها j'ai les cheveux؟ عندي cheveux تاع قوريات، خفيف، bon ماشي خفيف زعيكه، mais خفيف، ماشي ما فيهش volume، كي تدخلي يدك انه خلاص تغرقي، فهمتيني؟ شوفي، ملي بديت تيك توك وانا نهضر لك على القرنفل. كنت نقول لكم بكري، المتتبعات تاعي تاع بكري يشفاو كي كنت ندير القرنفل في الشامبوان، يشفاو كي كنت ندير النعناع، يشفاو كي كنت ندير لهم الخلطة اللي فيها اكليل الجبل. اسمعي لي مليح مليح. Sérum فيه ال vitamine E، ال B5، فيه زيوت نباتيه، des huiles اللي ممنوعين على الحامل ودراري صغار، اللي فوق 6 سنين يستعملوه، تحت 6 سنين non. الحامل ابدا. فيه زيوت اساسية اللي ما يولموش المراة الحامل. شوفي، regarde-moi cette merveille. شوفي وين راه هذا. انا نستعملو خطره في السمانه، زوج. شوفوا، هو زوج خطرات في السمانه، deux fois par semaine، مده 2 سوايع قبل ما تدوشي. دوك نعطيك المكونات واش فيه. نروحوا قبل للعلاج اللي راح يديره لك هذا. والله العظيم يا اختي، ادخلي انستغرام وشوفي les retours تاع الناس، تاع البنات. ما نعرفها، ما نعرف هاد الماركه، ما على بالي، بعتوه لي هديه اصلا، فهمتيني؟ هديه هكذا، بعتوه لي هديه في اوت. بديت نستعملو في اوت، خاطش كل ما نمشط، pourtant نستعمل sans sulfate وما نجبدش بزاف وما نديرش صبايغ بالبزاف، mais هكذاك، وكل ما نمشط نصيب كبات هكذا صغيورين، وكاين اللي تصيب كبه، فهمتيني؟ كبه كبيره. شوفي، الا ما صتيش نتيجة ارواحي ديري لي، ما على باليش واش ديري لي، فهمتيني؟ Le produit هذا c'est sérum سوريلا. هاوليك هذا عنده بزاف ملي خرج، انا ما نعرفوش، فهمتوني؟ لحقني اصلا هديه pour tester، لحقني هديه pour tester. شوفي، هاوليك الاخر مازال ما حليتوش، هاو ال deuxième. هذا août، septembre، octobre، ومازالني في نوفمبر. هو ديريه زوج خطرات في السمانه. سمعي ليا، هو ديريه deux fois par semaine. انا كنت نديرو deux fois par semaine، ومن بعد من كثرة الشغالات ما عنديش الوقت. انا ماذا بيا انه الا استعملتوه تستعملوه deux fois par semaine. اقسم بالله غير معجزه، كثافه. شوفي، التساقط تنسايه، الشهر الاولاني، شهر ونص يحبس، يحبس التساقط. فيه القرنفل، فيه النعناع، فيه ال vitamine E، فيه اكليل الجبل. ما راحش تزيدي تصيبي هذيك الكبب، وما راحش يزيد شعرك ويعمر الفراغات. انا ما حبيتش ندير derma roller. كاين دم، اني نحوس على derma roller اللي ما يجرحش، parce que اللي derma roller كاين درجات، كاين اللي vraiment كي تضربي يجرح، وكاين non. راني نحوس عليه ما صتوش، يعني في ال secteur تاعي ما لقيتوش، mais غير نصيبو نقول لكم من تشروه، من تجيبوه. Derma roller قبل ماشي بعد. Sinon انا واش فادني؟ Les massages، les massages crâniens. تحكمي دماغك كي ديري الزيت، ولا قبل الزيت ولا مع الزيت. ديري هاد الزيت سوريلا يندار الا على الفروه هنا، c'est pas la peine ديري الجذور. حبيتي ديري حاجة واحدة اخرى من الجذور ديري، فهمتيني؟ انا كي ندير نقعد نماسي ال crâne تاعي، نديه ونجيب، نديه ونجيب، ومن بعد واش ندير؟ نحبط راسي للتحت. حبطي راسك كاع للتحت وديري ماساج لتحت، حفزي الدورة الدمويه، فهمتيني؟ ياخذ من وقتك 5 minutes اختي، بصح اقسم بربي الكريم يا اخي هكذا غير الفراغات يتعمروا لك ويقوى ويطوال ويحبس لك التساقط. ما تزيديش تشوفي كبه. الا لقيتي زوج شعرات c'est très normal، الشعرة طيح، فهمتيني؟ بصح ماشي كبيبه، فهمتوا؟ Alors داومي عليه زوج خطرات في السمانه، الشهر الاولاني يحبس التساقط نهائيا. زوج خطرات في السمانه، déjà شوفي شحال راح ديري في مده شهر. 4 سمانات يحبس التساقط. بعد من تم يديماري في تحفيز الدورة الدمويه، يبدا القرنفل يحفز الدورة الدمويه، يخلي الشعر يتكاتف ويقوى، فهمتيني؟ وما راح ما تخافي والو، c'est un produit naturel 100%، الا الحوامل فيه parce que زيوت اساسيه. هاولي كان هنا قلت لكم الشهر الاولاني زوج خطرات في السمانه، بعد وليت شهر. انا ماذا بيا الا حبيتو صح نتيجة efficace تعملوه deux fois par semaine. تقولوا لي وين نصيبوه؟ سوريلا، دوك نكتب لكم هنا انستغرام سوريلا. اقسم بالله يا البنات، والله العظيم راني نعظم في ربي على produit اللي لحقني يعني pour tester، غير ضربه ديقه. ما درتش في بالي انتم انه منتوج جديد، parce que انا كاين امور اللي نستخف بهم، كاين منتوجات نستخف بهم. منتوج رائع، ما فيه aucun effet secondaire، ما يدير والو، تعرفوا ما يدير والو، au contraire غير les bienfaits positifs. قلت لكم فيه القرنفل اللي يحفز الدورة الدمويه، فيه النعناع، وفيه اكليل الجبل، وفيه la vitamine E. كاينه حاجه، ديريه في حواجبك هنا، ابدا حواجبك ديريه، والرجال في اللحية تاني. اعطي لا حبيتي، معليش خفتي، اعطي راجلك يدير فيه لحيته، اعطي ديري له راجلك فيه لحيته، ديري في حواجبك وشوفي كيفاش يتعمروا. انا كانت عندي حفره هنا، هاي لك هنا كانت عندي حفره، شوفوا الشعر اللي ناض فيها وحدها، طاروا وحدهم، ما ندير لا صبيغه لا والو في حواجبي. هنا كانت عندي تعمرت، تعرفوا شوفوا les vidéos الاخرين، parce que انا حواجبي يبانوا هامليك naturel 100% يبانوا. زيت سوريلا يعني بارك الله فيك. وراح تشوفوا ال produit، تقولوا لي شحال، على بالي نسيت باش نقول لكم شحال le produit. je pense واحد 2500، زوج ب 3500. alors انا je préfère une cure تاع deux flacons، فهمتوني؟ باش هكذا تكملي بها. زوج ب 350 الف.